صاحب ال 22 مليون متابع وتاني اشهر شنب في العالم اكيد بعد امير كرارة باشا مصر، والحاصل على 5 اولمبيا في عين العدو. 5. تعالى اقول لكم حكايته في السريع منه. في 1995 يوم 2 فبراير في كندا جه خبر للحاج ادم ان جاله واد سماه كريستوفر. الواد كبر مشتت مش عارف هو عايز ايه، مره يلعب كوره، مره يلعب باسكت، مره يلعب بيسبول، كان ناقص له جيم ترنيب ويكون قفل كل حاجه. ولو كنت سالته ساعتها انت بتمارس ايه وايه هوايتك المفضله كان هيقول لك السباحه. لحد ما ربنا هداه وبدا وهو عنده 14 سنه يدخل الجيم ويرفع حديد. وفي يوم من الايام قفش اخته من لسه في سينما السيارات مع صاحبها ايان، كان بيقول لها سر في الضلمه. هو اسمه كريستوفر بس راجل قوي اتعصب وقال له ايان قال له ركز يا كريس انا عندي حل. كريس قال له ايه؟ قدم كمال اداء. وفعلا ايان خد كريس تحت جناحه وبدا يجهزه، وفي 2016 خد كارت الاحتراف اخيرا. ابني بطل مصر، بطل مصر، بطل العالم. وفي 2017 دخل اولمبيا وسط وحوش الكلاسيك، قدر يخطف مركز تاني من اول مشاركه. الواد ده اكتشاف. وفي 2018 رجع شارك بس المره دي بقى خد مركز تاني برضه. مفيش فايدة. اللي كان بيميز كريس الفتره دي الوقار والكاريزما وايه ده انا اسف. وفي رمضان وكريس بيتفرج على مثله الاعلى امير كرارة في كلبش 2 جات له فكره، قال انا لو عرفت انقش شنب كرارة هاخد المركز الاول بجدار. شخبط على الكلام. وفي 2019 دخل اولمبيا بالشنب ونيمهم كلهم من القلق، وخد اولمبيا لاول مره في حياته. تعبت وربنا نصرني. ومن ساعتها ما حلهاش ولا بطوله بعد كده عدت من تحت ايديه. في 2022 ساب مدربه وصاحب اخته ايان وقال اروح لبابا المجال يا شويه عيال، وبدا رحلته مع هاني. بس جات له اصابه خطيره في الباي وقرر انه مش هيلعب ويقول للقب باي، بس هاني قال له وقدر يكسب 2 اولمبيا معاه عشان يسطر تاريخ عمر ما حد عمله في فئه الكلاسيك فيزيك. ولان وراء كل عظيم بطل قصدي امراه، كريس مش صاحب بطل فعليا، هي بطل في كمال اجسام فئه البيكيني. وبعد اخر بطوله جاله خبر ان كريستين حامل، فهي دلوقتي بتتوحم على واي بروتين وشويه كرياتين. طبعا هيجي في بالك زي ما زرع الواد في بطن امه في وسط التحضيره، مع انه شبه مستحيل انه دلوقتي قاعد بيخطط ازاي هيزرع بذره اللقب السادس. بس ايه ده طلع بيزرع فعلا، بس بيزرع شعره في تركيا عشان وقع من كتر الهرمون. طبعا اكتر واحد بيدعي ان العمليه تفشل ويقلب فورمه عادل شكل هو ريمون دينو. ريمون عمل كل حاجه عشان يكسب اولمبيا، ما عملش ولا غلطه، غلطته الوحيده انه جه في وقت كريس بامستر. كريس كانت رحلته طويله ولسه مكمله، وانت كمان ممكن تبدا رحلتك في الفورمه صح وتتاسس بالعلم والخبره. ممكن دلوقتي تشترك مع انفورما في التدريب الاونلاين، عامل خصم بمناسبه اخر السنه 30% على اي باقه 3 شهور او كل اللي عليك انك تدوس على اللينك اللي في اول كومنت او تبعت رساله فيها اونلاين كوتش، وهنشرح لك كل التفاصيل. يلا يا بطل عشان تبدا رحله الفورمه مع انفورما. دي كانت حكايه كريس. مش ده ايوه هو ده. تفتكر مين اللي يقدر ياخد منه اللقب، ولا هو اصبح غير قابل للهزيمه؟ اكتب لي في الكومنتات عايز تسمع قصه مين في الفيديو الجاي. كان معكم انفورما، سلام.